قراء ومشاهدي الموقع الإلكتروني مساء الجهة، نتواجد بمؤسسة جديدة افتتحت خلال الشهر الحالي، وهي تهتم بالحراسة الخاصة التي فتحها السيد يونس فخور، الملاكم المغربي الدولي الذي حاز العديد من الألقاب. سيونس، صباح النور. صباح. عدت إلى أرض الوطن وافتتحت أول مركز للتكوين في هذا المجال ديال الحراسة الخاصة. ما هي الأسباب والدواعي اللي خلاتك أنك تجي من فرنسا وتفتتح هذا المكتب هذا من جهة أخرى؟ ثانيا، لو تقرب الجيل الجديد من يكون السي يونس فخور. السي يونس فخور مواليد 1955، يعني بالرباط. حرصت على بزاف ديال الأبطال، الألقاب العالمية. نعم. في الملاكمة. في الملاكمة الحمد لله، وكنت 10 في العالم من المحترفين. نعم. ويونس فخور بغى دار هذه المؤسسة، لأن هذاك الاكسبيريونس ديالي اللي كان داز في فرنسا مدة 35 عام، بغيت انا نعطيها للمغاربه هنايا في المغرب. لان شفت انايا سميتو هادو لي سوسيتي، لي سوسيتي دو غارديناج، لي سوسيتي دو بريفونسيون هنايا في المغرب. ما مقنيش هذا سميتو لي جاجون ديالهم. وبغيت انا ندخل هذاك الشيء ديال فرنسا، ندخلوه هنا للمغرب بواحد الحمد لله واحد الكفاءه اللي خديتها من تما. ودي ديبلوم اللي درتهم في فرنسا، يعني لي ديبلوم اللي ما كاينينش هنايا اللي ما كاينينش عند الناس هنا بزاف ديال اكيد السيونس بان المسار المهني ديالك اللي راك مشيه تما في فرنسا، علمنا بانه انت ضابط سابق في الوقايه المدنيه. اذا مجموعه من الشهادات، من الشواهد، وهذا الشيء كلشي ربما فتح لك المجال انك تنقل التجربه ديالك وتجيبها هنايا لارض الوطن. اشنو هما لي ديبلوم مثلا اللي عندك؟ عندنا لي ديبلوم، هما لي ديبلوم عندي في سي اف 2. هذا سي اف 2 هو يعني عندي في السكوريزم. هو ديبلوم في السكوريزم. عندي في الوقايه المدنيه. هو عندي هذا اكبر دبلوم اللي كاين هو سي اف 3، اللي اكبر دبلوم اللي كاين في فرنسا. هو عندي هذا سي اف 1، وعندي هذا سي اف 2. هو وعندي في دبلوم عاوتاني في سوفتوير سيكوريزم دو ترافاي سو لو اس اس تي. هو يعني هاد 8 ديال لي دبلومات اللي عندي، اللي جبتهم من فرنسا وقريت والحمد لله ومشيت. بغيت انا هاد الشيء اللي عندي انايا بغيت نعطيه لي جاجون دو بريفونسيون اللي كاينين في المغرب. وبغيت نوري لهم بلا ان اجون دو بريفونسيون تيكون apte pour le secourisme, apte pour l'incendie, apte pour comment il s'appelle, la communication. La communication, pour la tenue, pour le comportement, pour pas mal de trucs. والحمد لله لقيت انا لقيت واحد السهوله، لان الناس ديال هنا تيفهموا الحاجات، ولكن ما قارينش عليها. ما قارينش عليها، واخدينها عشوائيا، واخدين اترافيغ الانترنت، ولكن ملي تيقراوها، ملي هذا وتيعرفوها، غيكونوا مقنين. هذا كما دارت هذا يعني الوزاره ديال التكوين المهني ولا الداخليه، وزاره الداخليه اللي قنات هذاك لو 2706، هذاك l'article 2706 là pour les agents de surveillance et les agents de prévention. لان لا السيكوريتي
ناس مخصصين في السيكوريتي وناس مخصصين في لا سيغتي، يعني هذوك الناس هذوك هي الدوله، وحنايا ناس اللي غنساعدوا الدوله في هذا في الميدان ديال لانترفونسيون لا بريفونسيون اي سيكوريزم اي لانسوندي. وحنا مع هاد الناس غيكونوا مقنين يعني بالدبلوم ديالهم اللي عطاونا وزاره التكوين المهني والداخليه، اللي يكونوا 1300 زور اللي غتكون مفرقه على مجموعه ديال المواد. وهذوك المجموعه ديال المواد غتكون فيهم كل ماده غتكون فيها واحد النومبر دور اللي لاجون غيستافد منها بزاف، لان غيكون فيها امتحانات اللي غتكون هذيك الامتحانات غيكون مسؤول ديال الداخليه وغيكون مسؤول ديال التكوين المهني، وكل 3 شهور غيجي يشوف واش هذاك البرنامج واش مصايب مزيان ولا ما مصايبش مزيان، واش تنقروا هاد الناس ولا ما تنقروهمش. يعني هذاك الشيء كله مضبوط وكلهم غادي على ان شاء الله يكون غادي على واحد لا بروسيدور فريمون ستريكت اي كوريكت. نعم سيونس، واش ما تشوفش بانك ربما انت قادم على واحد المغامره، جيتي من فرنسا للمغرب من اجل نقل واحد التجربه، والبلاد مازال ما مستعداش لهذه، مازال تشوف بان القطاع غير مهيكل عشوائي كما جاء على اللسان ديالك، غير منظم. يلا كاين القانون ديال اللي صدر في 2012 ومازال هذه المقاولات هذه ما اللي تهتم بهذا الشيء ديال الحراسه مازال ما تلائمتش معاه. مثلا تشوف انت دابا تتانفيستي في هذا القطاع هذا، ربما غتلقى مشاكل مع الشركات اللي كاينين هنايا، غتكون منافسه غير مشروعه، ما غاديش تمتثلش للضوابط اللي راك انت تحترمها. اذا فتح اول مركز في المغرب من هذا النوع اللي يهتم بالحراسه الا يشكل هذا واحد التهديد اللي يقدر، لان تنشوفوا العديد من الشركات ديال الحراسه اللي ما قدرتش تلائم وسدات غلقت الابواب ديالها. كيفاش انت تشوف هذه المعادله وتجي البعض يسمي بهذا النوع بانه نوع من المخاطره، نوع من المغامره؟ كيفاش انت تشوف هذه الاشياء؟ انا تنشوف هذه الاشياء زعما نوع من المغامره، لا ماشي من المغامره، انا النوع هذا ديالي بيرسونيلمون. يعني هذا شخصي ديالي. ديالي اللي انا خسرت ولا ربحت. يعني غنكون رابح لان غنوصل واحد التجربه للمغرب. واخا كاينين الناس اللي تيعطيو لي ديبلوم عشوائيا، ماشي لي ديبلوم، لي سيرتيفيكا دابتيتود، وهذوك لي سيرتيفيكا دابتيتود عشوائيا تيدير يلاه ساعه ولا ساعه ونص وتيخلص هذيك 200 درهم. انا نفاجأت بالله تيخلصوا 200 درهم وتياخذ اتيستاسيون باش تيدوز هذاك سميتو لابيل دوف، باش تدوز للدوله. واخا الدوله تتساهم تدير بزاف ديال الحاجات باش يحيدوا هذاك العشوائي. الناس تدوز من العشوائي، لان اكتوالمون هي واحد كاين في السلاح تيدير هذاك العشوائي. يعني هذا يهدد المقاولات التي تشتغل بطريقه قانونيه منظمه. ولكن ما عرفوش بالله ملي تتقنن واحد لاجون وتعطيه واحد المهمه، تعطيه بليزيور مليار. اللي ملي تيخدم هو تيكون لك في الليل، تيكون حارس على واحد ليتابليسمون ريسيفون دو بوبليك اللي عند بليزيور مليار اللي تحت الرقابه ديالو. وتحت الرقابه ديال هذاك اللي نشغل هذاك لاجون. يعني ما عرفوش بالله نهار اللي غتوقع شي حاجه ما يعرف ليهاش، ما يعرفش غيوقع ديزاكسيون، غتوقع حريق، يوقع انونداسيون، باش غيهضر وكيفاش غيسد هادي، وكيفاش غيهضر مع السلطات.
ما عندوش هاد الخبره. اذا مجموعه من المواد اللي غادي تدرسها نتايا في هذا المعهد هذا، اللي كما قلنا معهد نوعي اول في المغرب. اذا كما جاء على اللسان ديالك ربما 1300 ساعه اللي كاينه في سنويا اللي كاينه في البرنامج. المده ديال التكوين عام، سنه، يعني 9 شهور. نعم. 9 مو. اذا مجموعه من المواد اللي غادي تدرسهم في لا كومونيكاسيون، في التواصل، القانون الجنائي، كيفيه اطفاء الحريق، في الاناره، في الكليراج. اذا ما كرهناش لو تطلع المشاهد الكريم عن هذه المؤسسه هذه، توصف لنا مثلا شحال من قاعه العروض، تعطينا واحد بطاقه تقنيه عن المؤسسه. دابا حنايا في هذا لو سون دون نوت بيرو. نعم. هذا هو ديالنا دابا. نوريكم عندنا هنايا لا بريزونطاسيون دي تالكي. نعم. يعني ايميتور ريسبتور باللغه الفرنسيه. دي تالكي والكي سي en anglais, mais en français c'est émetteur récepteur. Les émetteurs récepteurs avec le central. هذا l'agent. هو عندنا un agent, un mannequin, mais c'est un agent اللي درناه باش يشوفوه الناس. هذا سميتو الكسوه ديالو بالتالكي ديالو. عندهم لان الوزاره عطاتنا واحد لوتوريزاسيون باش نعلموا هذا سميتو لا الطنفه، لا مانيبيلاسيون ديال الطنفه. عندنا هنايا نجيو لهنا، نجيو ندخلوا على قاعات ديال الدروس. نعم. ديال الدروس فيها هذه 20 طاوله للدروس. في الميم طون عندنا ان اورديناتور، عندنا ان فيديو بروجيكتور، وميم طون عندنا ان ليكتور دي في دي، ان ليكتور دو اللي يمكن من فيديو بروجيكتور نقريو الناس نقريو الناس بالفيديو بروجيكتور. وعندنا كاع لي مويان بور باش ياخذ بزاف ديال الدروس في الطنفه، في السكوريزم، في لانسوندي، في كل شيء. عندنا هذا ديال الارم ديفاكياسيون. عندنا ديال كيسكو سي بي بي جي. هادشي كلشي كاين. وميم طون عندنا هنايا بدله ديال لا سيكوريتي انسوندي، يعني لا سيكوريتي انسوندي عندنا البدله ديالهم بسميتو بكلشي ديالها، بلا سانتور دو فو، بالطالكي ديالو، بتريكواز، لا لامب اي لي غون اون كوير. عندنا البدله ديال لاجون سيكوريتي انسوندي. هنا عندنا بور لو سكوريزم عندنا لي برونكار. لي برونكار هما 5 ديال لي برونكار باش نكومبونسي، باش يحيدوا ولا كان شي واحد انا غيك عاود يرسبيراتور ولا ماليز هذا يقدروا يهزوه. يقول لا فاصون كومون يهزوه، هذاك الشيء تنعلموه ليهم. عندنا اون دوزيام صال، عندنا اون دوزيام صال اللي فيها حتى هي 20 طاوله بالفيديو بروجيكتور، بالاورديناتور دو سكور اللي حتى هو بحال هذا بكلشي ديالها. نجيو ل ان سال دو تي بي. Une salle de TP pour le secourisme. Une salle de TP pour le secourisme avec les 4 mannequins, avec toutes les signalisations de secourisme Kula Keina de A jusqu'à Z, avec 2 mannequins, un enfant plus un nourrisson, les 4 mannequins adultes, avec un défibrillateur de formation. يعني اللي ما كاينش كومون اونتيليز ان ديفيبريلاتور دو فورماسيون.
عندي les هاد البدلة ça veut dire l'uniforme pour les agents avec le tonfa et manipulation de tonfa. هنايا عندنا هذا لو سيستيم دو سيكوريتي انسوندي هذا اللي تيتقرا اللي تيكون في ليتابليسمون ريسيفون دو بوبليك سوا لي ار بي ça veut dire le RP soit l'IGH et de grande hauteur. عندنا ندخلوا نمشيو لا صال ديال حتى هي دو تي بي pour le secourisme, pour l'incendie, pardon, pour l'incendie. On a le moteur, un bloc, les actes que المهني قال لي خص تكون عندك un moteur باش الناس يقراو على الموتور. عندنا les différents déjecteurs, comment l'agent il peut réarmer ou éteindre un déjecteur, يعني عندي هذا les extincteurs, différents extincteurs. On a CO2, on a l'eau pulvérisée, l'additif et la poudre. On a l'ERIA, ça revenait d'incendie armé qui fait de 25 à 30 mètres avec le orifice dialogue de 25 et 33. يعني هادو كاع les moyens pour éteindre un feu, un début de feu, pardon, un début de feu. عندي la couverture de feu, la couverture de feu. En même temps, on a des vaccines pour faire une simulation feu, pour éteindre un feu d'origine, parce qu'il y a les classes de feu, il y a le A, le B, le C, le D. D'abord, c'est le E, où on a butagaz, butane. En cas où il y a un feu d'origine de friteuse, comment on peut éteindre un début de feu de friteuse. نعم. سيونس اكيد ان مثل هذا المعهد ان شاء الله غادي يكون معهد سيفتح ابوابه خلال هذا الموسم الدراسي. جاء بعد ما لاحظ بان كاين واحد الخصاص في هذا الميدان هذا. الرساله اللي تبغي توجه السي يونس للمسؤولين اشنو تبغي تقول لهم؟ أنا كما صاحب الجلالة نصر الله كما قال في الخطاب القديم لأن عطى واحد هذا التكوين. نعم. التكوين ونتمنى من الله سبحانه وتعالى اللي هذه الوزارة وهاد المسؤولين يقدروا يشرفوا على هاد الناس، يقدروا يوصلوا هاد الكلام اللي قال سيدنا هذا ويديروا به، لأن حنا تنقولوا الله الوطن الملك وتنفتخروا بالله مغاربه وتنبغيو نوصلوا المغاربه ان شاء الله في واحد القمه كما لا كومونيكاسيون وصلت لواحد القمه، كما بزاف ديال الحاجات اللي وصلوا واحد القمه في ان شاء الله في هذا في المغرب. انا بغيت حتى هذا القطاع ديال الحراسه الخاصه يوصل لواحد القمه، لان حنا سي لوبليغاسيون يعني شوف غير شنو طرا في الناظور، هذيك هذيك الحريق اللي هذا في الناظور اللي بقات 48 اور ولا 36 اور باش يدفيو. كون كانوا الناس اللي مكونين وهذا ان ديبي دو فو يدوا ايتر ميتريزي. يعني ما كاينينش هاد الناس هذا. نعم. اذا نتمنى لك التوفيق و